عليك والله. هاي شنو الضحكه؟ تقريبا نفس الشيء انا. شلونك؟ زين، انت شلونك؟ شو اسمك انت؟ راني. معجبه بيه؟ اتفرج انا على مودك. حبيبتي، دول قلبك، ليش معجبه بيه؟ يعني حلوة انت بصراحه، ولبسك يعني نازك، مو من انه تلبسين وهاي وتهتمين، فلا، نازك لبسك وتهتمين. بدون تكلف، انا عادي يعني، شو البس؟ حلو. عادي. عادي يعني. لو عادي. بسيطة وحلوة، اي. تشرف صحيح. فيكم، على الله راسي. يسلمك، احنا اكثر. شكراً. والله شكراً. يعني هذا يعني اسعد يمكن لحظة عندي من تقابلنا وياكم. حبيبتي، اي والله. فدوى عينك. اي على والله. راسي، أتشرف الله يسلم فيكم. راسك. انا اشكرك. خجلت. لا لا، بالعكس، هاي حقيقة والله، مو مجاملة. حبيبتي. اي والله. فدوى عينك، على أي راسي. والله. اتشرف بكم. وان شاء الله نتمنى لقناتكم الاحسن والاحسن، لان NRT يعني الصراحة انا من الناس قدمت عليها، انا وابني مونتير، بس يعني ما حالفنا الحظ شويه. نتمنى لكم التوفيق اي إن شاء والله. الله. اشكرك عيني، اشكرك. إن شاء الله شكرا. فرصة ثانية. ان شاء الله، ان شاء الله. زين، شلون شفتي الاجواء بشابيلان؟ اول تخبل. مرة تجون؟ لا، اني الصراحة ثاني مره. العام جيت بشهر نهاية الثامن، وهسه جيت، يعني صراحة يعني قلت ما اغيرها، ما اروح لاي مكان غير بس السليمانية وجابيلان بالذات. زين، يعني انتم مرتاحين؟ عجبتكم الحمد لله. الأجواء؟ الحمد شلون لله. قضيتوا ناسها الأوقات؟ كلش طيبين، كلش طيبين، ويعني كلش يحبون اهل بغداد. الحمد ويعني لله. والله بس يردون راحتنا، واحد يقولها، يعني اقولها قدام الملأ كله، لان يحبون يحترمون اهل بغداد جدا ويحبون راحتهم، يعني وهاي من اصولهم الطيبه. انا كلش يعني احبهم صراحه. تسلمين. زين، لعبتي العاب لو بعدك؟ لا والله بعد. ايش حابة تلعبي؟ سكت الموت. يمه، okay، راح اعطيك سكة الموت، وانت شنو حابة تروحين تساعدين؟ والله تلفرك اني. اتفقوا على لعبه واحده. لا، سكت الموت. تعالي هنا. سكت الموت. اكيد؟ يلا okay، سكة الموت. شكرا. يلا، شكرا لكم واتمنى لكم يعني فرصة سعيده، انا اكثر. حبيبتي. شكرا جزيلا، شكرا. أتشرف. شكرا NRT، شكرا. انا قمت ما اعرف احكي، خجلت. okay، احنا مستمرين وياكم مشاهدينا، وخليكم ويانا. Get low when the whistle go. عدنا واياكم مشاهدينا ونقول مرحبا. اهلا وسهلا بك. شلونكم؟ الحمد لله. من وين جايين؟ محافظة واسط. يا اهلا وسهلا وسهلا. بك. تحياتنا لاهالي الكويت الله طبعا. يسلمك، الله يخليك. شلون شفت الاجواء بشابيلان؟ الاجواء طبيعية وحلوه كلش، يعني في شيء جميل كلش، منتجع راقي جافلاند. اول مرة تجون هنا لو لا، جايين سابقا قبل؟ جاي بس ما وصلت جافلاند، يعني قبل سنتين ثلاثه، بس هسه شيء راقي، العاب جديدة وحلوه، ويعني كلش حلوه. الحمد لله، زين. لله. استمتعتوا؟ يعني متونسين؟ كلش راقي جدا، واحمد عوام رحنا، حلو، يعني سليمانيه راقية كلش، طبيعة حلوة خلابه. كم يوم صار لكم هنا؟ تقريبا 3 ايام. شلون قضيتوها؟ والله ما تحسين بالوقت هنا بسليمانيه. طبعا باعتبار غير دولة بالعراق. جاي انت وعائلتك لو انت واصدقائك لو لا، قرايبك؟ يعني هذا عديلي وابو زوجتي ونسيبي، يعني group. يا بيت اهلا عائلة. وسهلا. الله يسلمك. مرحبا. أهلاً شلونكم؟ وسهلاً، الله يخليك. شلون شفتوا الاجواء؟ مستمتعين؟ والله اجواء كلش جميله. الحمد لله. طبيعة حلوه، الحمد لله يعني. يا اهلا وسهلا. يعني احنا ننصح اخواننا انه لا يسافرون برا، يعني هناك الخارج انا جاي اشوفه شيء بالضبط. حلو. طيب، مرحبا، شلونك أهلاً حجي؟ بيك، هلا الله شلون يخليك. شفت الاجواء؟ والله اجواء رائعة وخلابه، وحتى يعني اختلاف جوهري كلش قوي، بحيث يعني درجه الحرارة هناك عندنا 53، هنا درجه الحرارة شفناها بمنتجع احمد اوى تقريبا 9، لا وصلت حتى 34 العصر. طبعاً. الشيء هذا يعني يصير تغير بالضبط. إيه، وحتى احنا يعني كنفسيا ارتاحينا هواي هواي، الحمد استمتعنا. لله. الدول الأوروبية. استمتعنا. يقول يعني الظاهر الدول الاوروبية احنا حقيقة غير يعني نحسد هنا اللي عايشين، حقيقة بالله العظيم، يعني فد شيء رائع جدا ما ينوصف. احنا اكيد بالتاكيد عراق واحد. إيه. إن شاء يعني الله، هو إن شاء الله. السياحة واليوم للجميع. همينه فد صارت مناسبة حلوه، تحرير النصر، وهذه يعني فد الحمد لله. بشره حلوه، ونشوف الشعب يعني فرحه عارمة واجواء حلوه، الحمد لله والشكر على هاي، وكل ان شاء الله تستمر. الحمد لله، ان شاء الله. الله يا رب. يخليك. زين، ايش ردت تقول؟ لا، سلامتك، يعني مسافر الدول الاوروبية يعني سليمانيه صراحة الظاهر دول اوروبيه، مسافر السويد، يعني وايد دول اوروبيه، يقول يعني سليمانيه الظاهر دول اوروبية. الحمد لله، إيه، يعني أكيد. فشي راق يعني كلش. رحت المنتجع احمد اوى ورحت المولات الموجودة بسليمانيه، يعني جميلة فعلاً جدا. المول. انا رحت للدول الاوروبيه، الدول الاسكندنافيه. حقيقة هنا اجمل من الموجود هناك. يكفي انه احنا عراقيين. الحمد لله هنا. والشكر، هذا شيء اكيد. وأخوة. هذا شيء اكيد. وبالتاكيد يعني احنا هماتين جونا سواح هواية من غير شافوا، دول. إي. عرب، مصر، مغرب، احنا جزائر، التقينا تونس. التقينا شو اسمه عائلة كنديه هناك كانت موجوده. حتى اجانب والناس يعني يجونا منبهره هنا. منبهره، الحمد لله. حقيقة يعني الحمد لله، العراق ان شاء الله واحد. اكيد. ان شاء الله، بكل الحمد لله. توافق، بكل توافق. ان شاء الله يعم الامن والامان على كل العراق والعراقيين. مرحبا. اهلا وسهلا. شلونك؟ يا انت مرحبا. ليش انصدمت من جيتك؟ لا بالعكس. ما تريد تحكي؟ لا بالعكس. شلون شفت الاجواء؟ طبعا الاجواء رائعة وخلابه. الحمد شيء لله. جميل جدا هنا. زين، ايش عجب ما جبتوا العائله؟ انتم بشغل جايين؟ ان شاء الله خلي على الايام أحرك المقبله. شوي. احنا اول مره نجي هنا okay. وشفنا هاي الاجواء. يعني شفتوا الأجواء اي طبعا. وراح وهاي تجيبوها. الطبيعة الحلوه ان شاء الله. تحياتنا لكل اهالي. الله يسلمك. زين، يعني انتم جيتوا شغل لو سياحة؟ لا، سياحه سياحه. سياحه. okay، كلكم ليش ما جبتوا عائلتكم يعني؟ والله احنا قلنا نشوف الاجواء والوضع والطريق. وان شاء الله على شهر التاسع الجو يصير احلى وربيع، ان شاء الله نجيبهم. okay، انا ما احرق ترى، مو حاروقه. لا بالعكس. okay، يلا نسمع شعر من احد من عندكم. احنا عندنا شعر مشهور بقضائنا، قضاء الحي. يقول: الوجن انا كل مقروص بالحاي. الله. ومن راسي لعند الشيب بالحاي، بعد ما لي دلال النفس بالحاي، من شفت الاخو ينكر خوي. الله، صح. الله يسلمك. لسانك، صفقونك صفقونك. ما عندك بعد شيء؟ والله ما يحضرني. ها، ما حد يجاوبه؟ والله مو قوي بالشعر يعني. okay، لعد هاي هديه مقدمه من منتجع شافيلان، تقدرون تروحون تقضون الاوقات ممنونين. الباقية ممنونين ممنونين. بالالعاب. يلا استمتعوا. سعيدين بلقائكم. شكرا طبعا. جزيلا لكم. ان شاء الله. شكرا. احنا من المتابعين هاي القناة الحلوه. تشرف بكم. الله يسلمك إيه. شكرا. اهلا وسهلا بك، اهلا وسهلا بك. قناة تواكب الحدث طبعا، هي مستمرة. استمتعنا وياكم ومشكورين جدا. تسلم، شكرا جزيلا، تحياتنا لكم. احنا مستمرين وياكم مشاهدينا، خليكم ويانا. Know when the whistle go. والآن مشاهدينا وصلنا لختام حلقتنا لهذا اليوم، انتظرونا غدا بحلقة جديدة من برنامج من السليمانية في منتجع شافيلاند. أتمنى تكونوا استمتعتوا ويانا، شكرا لحسن المتابعة، إلى اللقاء.